في هذا الفيديو الرابع نتحدث عن التلوث البحري والقاري. في مقاطع الفيديو السابقة الأولى والثانية والثالث فضلنا أن نجعل كلمات الخبراء من جميع أنحاء العالم للتحدث عن التلوث، فقد أبلغوا في هذا المجال عن السرعة التي يمكن أن تستقر بها الملوثات في الطبيعة الأرضية الجوية والبحر. لابد من جذب حالة طوارئ البيئة، لأن التلوث أصبح تهديدا ويحارب البيئة التي تتطلب تعبئة كل من السلطات العامة والمواطنين. التحدي ضخم لأنه يتعلق بشأن خطط الانتعاش يمكنها أن تحول جهة النمو الاقتصادي إلى استهلاك المنتجات القابلة للتحلل. البرنامج يتطلب تعاون الجميع. العالم كله متورط في إنقاذ الطبيعة ولعلاج مواجهة التحدي المتمثل في الاقتصاد المستدام. وغني عن القول إن حالة الإزعاج الطوارئ تدمر الطبيعة الإيكولوجية. نحن نتصور حالة من إفقار عالم الطبيعة الذي يذهب على حساب الحياة نفسها. يجب على السلطات العامة لاتخاذ الإجراءات المناسبة. يجب علينا معاقبة جريمة البيئية. إن الطبيعة في خطر. إن إدارة الموارد المنظمة تنطلق من الدفاع عن البقاء. الطبيعة في مجملها تتحول إلى إدارة الاقتصادية، من المياه الجوفية إلى الأوزون في الغلاف الجوي. ترتبط الأنشطة البشرية ارتباطا وثيقا. علماء البيئة هم على الأرض في معركة ضد الإزعاج التلوث. حتى الدين الإسلامي يستفسر عن هذه المشكلة. إن القرآن ينبه على هذا الطاغون ويعين الأنشطة البشرية بأنها هي التي تتولى التلوث البحري والقاري. ها هي الآية، سورة الرومان الآية 40. بسم الله الرحمن الرحيم. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.